اللهم احفظ مصر من حسد الحاسدين وكيد الكائدين وشماتة الشامتين وإفساد المفسدين. اللهم من أراد مصر بسوء فرد كيده في نحره. اللهم افضح سريرته، اللهم افضح سريرته، اللهم لا ترفع له راية واجعله لمن خلفه آية. اللهم من أراد بمصر سوءا فمزق ملكه وفرق جمعه وشتت شمله واجعله عبرة للمعتبرين وآية للمتبصرين. اللهم اجعل مصر قائدة للأمة، اللهم اجعل مصر قائدة للأمة. اللهم قوِّ ضعفهم وارفع قدرهم وأغن فقيرهم واشف مريضهم وأصلح ذات بينهم واجمع كلمتهم فإن من تجمع يا ربنا فلا يفرق، إن من تجمعه يا ربنا لا يفرق، إن من تجمعه يا ربنا لا يفرق. يا ربنا اجمع.